يعطيكم ألف عافية. وصفتنا لليوم إن شاء الله راح تكون طبقات البيف باستري. وصفة اليوم من الوصفات اللي كثير حبيتها باستخدام عجينة البيف باستري. بتمنى كثير إنه الوصفة تعجبكم، تابوها معي خطوة بخطوة وتعالي نشوف طريقة العمل. أول خطوة هون طبعا رح نحضر للعجينة. بالنسبة للعجينة هون أنا استخدمت ماركة سويتس، طبعا استخدمت البيف باسري المجمد. الكمية طبعا موجودة عندنا هون في الباكيت هي 10 حبات. الحلو فيها أنه كل طبقة مفصولة عن الثانية باستخدام ورق الزبدة، فما رح تغلبكم لما تيجي تفصلوها عن بعض. هلا هون رح نحتاج طبعا الصينية، ورح استخدم هون الشبك. الشبك بيعطي تحميرة كثير حلوة للبيف باستري. هون رح أرتب القطع على الشبك، رح أعمل فراغ بين كل حبة والثانية. وهيك عندي طبعا الصينية جاهزة بدخلها الفرن. الفرن عنا رح يكون على أعلى درجة حرارة. طبعا هون أنا شغلته من تحت، ما شغلت الشواية، فقط شغلت الفرن من تحت. في حال طبعا ما رتبت البيف باتري على الشبك، رتبتوه على الصينية، بتشغلوا الفرن من فوق ومن تحت. هلا هون طبعا أول ما طلعوا عندي تركتهم يبردوا، لازم تتركوهم يبردوا، بعديها بتكسروهم بهاي الفترة. هلا هون راح أحضر للكريمة. بالنسبة للكريمة راح نحتاج كاستين من الحليب السائل، تساوي عندي 500 مل. طبعا عنا هون الحليب لازم يكون ساخن، فأنا هون سخنت الحليب في الميكروويف. مش متوفر عندكم الميكروويف، ممكن تسخنوا الحليب بطنجرة على الغاز. رح نحتاج كمان هون 4 صفار بيض، بالإضافة إلى معلقة صغيرة من الفانيلا البودرة، وممكن أكيد تستخدموا السائلة. ورح نحتاج نص كاس من السكر. السكر اللي استخدمته هون هو سكر حبيبات. باستخدام المشبك بخفقهم كثير منيح مع بعض حتى يفتح عنا صفار البيض يصير لونه فاتح. هيك عندي طبعا تمام. هلا هون رح أنزل النشا. رح نحتاج 4 ملاعق كبار من النشا. كل كاس حليب هون رح أحط له معلقتين كبار مليانات من النشا. برجع هون بخفقهم. طبعا رح أغلبكم شوي، بس رح يذوب معكم النشا. هيك عندي طبعا القوام. بعد ما حطيت النشا، هلا هون رح أنزل الحليب. في البداية بننزل كمية بسيطة من الحليب، برجع بحركهم كثير منيح، وبعديها هون برجع بنزل كل كمية الحليب. لازم هون تستمروا في التحريك حتى تتجانس كل المكونات. طبعا هون رح انزل الخليط في طنجرة. استخدمت المصفاي حتى اصفي الخليط من اي اشي من التكتلات. على طول هون بنحط الطنجرة على الغاز. طبعا عندي الغاز هون رح يكون على العالي. واول ما اشوف عندي الخليط هون بلش يثقل ويغلى، بوطي الغاز شوي وبتركه يغلى تقريبا مدة دقيقتين. وبعديه هون رح انزل الزبدة. رح نحتاج 20 جرام من الزبدة. بحركها كثير منيح حتى تذوب عندي. وبهيك عندي الخليط صار جاهز. على طول هون رح أنزله في صحن، ورح أتركه يبرد بدرجة حرارة المطبخ. أول ما يبرد معي هون رح أغطي الوجه بتغليف الطعام، وعلى طول بدخله الثلاجة حتى يجمد معي. هيك عندي طبعا البيف باسري بعد ما برد. زي ما حكيت لكم أنا هون تركته تقريبا ربع ساعة لثلث ساعة حتى برد عندي تماما. رح أكسره. ما شاء الله هون بتحسوه مثل البسكوت. جربوا طريقة التحمير هاي، رح تحبوها كثير للبيف باستري. ممكن تستخدموها لأي نوع حلو انتو بدكم إياه. بالنسبة للكمية هون أنا ما استخدمت ال8 قطع، تقريبا الكمية اللي استخدمتها هون هي 4 قطع. ما شاء الله البيف باستري هون عملت كمية كثير منيحة. هيك عندي طبعا صارت جاهزة، بخليها على جنب ورح أحضر هون للكريمة. بالنسبة للكريمة هون رح نحتاج نص كاس من الكريمة السائلة. طبعا الكريمة اللي أنا استخدمتها هون هي كريمة حلويات، ولازم تكون معنا باردة تماما. طبعا الخفق عنا في البداية بيكون على سرعة واطية، وبعديها بنعلي السرعة. هلا هون أنا خففت السرعة شوي حتى أنزل الكريمة اللي احنا عملناها. طبعا بنزلها على دفعات. لازم تكون عنا كريمة الكاسترد اللي عملناها لازم تكون باردة تماما لما تيجي تنزلوها على الكريمة. هلا هون رح ألم الأطراف، وبرجع بخفقها تقريبا مدة دقيقة. وبهيك عندي الكريمة صارت جاهزة. هلا هون رح نحضر للكاسات. أكيد ممكن تستخدموا الكاسات اللي بدكم إياها والحجم اللي بدكم إياه، بس الأفضل إنكم تستخدموا الحجم الصغير.
أول طبقة هون حطيت البيف باتري، حطوا معلقتين كبار، يعني حطوا كمية منيحة. برجع هون بحط طبقة الكريمة. هون استخدمت كيس الحلواني، كتير بسهل عليكم الشغل. ورح نحتاج كمان هون الفواكه، أكيد ممكن تستخدموا أي نوع فواكه متوفر عندكم. أنا هون استخدمت الفواكه الموجودة في العلب. رجعت هون حطيت طبقة من البيف باسري، وبرجع هون بسكر عليها بالكريمة، وبهيك عبين ما تخلص عنا الكاسات. آخر إشي هون طبعا رح أحط الفواكه، وبحط كمان البيف باسري. ما شاء الله طعمها جدا شهي. طبعا هاي الوصفة زي ما حكيت لكم من الوصفات اللي كثير حبيتها باستخدام عجينة البيف باسري. هلا هون رح أدخل الكاسات الثلاجة تقريبا مدة ساعتين، وبعديها بقدمها. رح أحكي ملاحظة بالنسبة للكريمة، إذا حبيتوا تستخدموا الكاسترد البودرة أكيد ممكن بتعملوه على جنب، وأول ما يبرد معكم بتخفقوا كريمة عادية وبتخلطوهم مع بعض. وهاي وصفتنا، بتمنى إنها عجبتكم، بتمنى كمان إنه الفيديو عجبكم. إذا عجبتكم الوصفة وعجبكم الفيديو ما تنسوا دعم قناتي، الاشتراك فيها، تفعيل زر الجرس حتى يوصلكم جديد القناة، ويعطيكم ألف عافية. وشكرا جزيلا لحسن المتابعة. معكم علا طشمان من قناة أطيب الوصفات يمي.